ارشيفيت ال copie يعني. أه؟ لا لا، ارشيفيت، انا ارشيفيت l'original، خليت ال copie، مش مشكل. معناها par exemple انت عندك projet تخدم عليه، مش نقول معناها كيما قلنا نحن باش ترشيفيه ال projet هذاك، عبارة معناها تستحفظ على ال cycle de vie نتاعو. لا، مرات يبدا عندك projet كبير برشا، كيما في l'exemple تاع قبيليكا، معناها انت كملتهم ال tâches هذوك، ما تقعد تشوف فيهم، معناها archive، liste كاملة كملتها archive. بالطبيعة باش sauvegarder انت l'historique نتاع ال projet نتاعك، معناها في الاخر تركافي كله. معناها في العادة طول عندك حاجة green باش تعملها archive، باش تخلي كان حكاية انت تخدم فيها معناها. اي، معناها كي يبدا هو archivé، انت نهار من النهارات تحب تراجع projet، liste و carte، اي واحد منهم معناها ما يتفسخوش جملة، معناها expired جمله. اما وقت تخمم تحب تفسخهم définitivement ما يرجعولكش، من بعد تشوف كيف الغاز. كيما projet عرفت عنده 20 سنه، ما تستحق منه حتى شيء، لا template، لا contact، لا procédure، لا حتى شيء، فهمت؟ تحب تفسخ، ما نعرفش، I don't know، ما تسحقش برشا خاطر هو texte معناها، فهمت؟ باهي، باهي يا جماعة، طب باش نحكيو الحكاية little bit complicated. أهم حاجة في البروجيات l'équipe، l'idée والوقت، خاطر الوقت يديفيني حاجتين معناها ال production معناها، والثاني ال progrès. كل باش ناخذوا نبقاو عندنا deux cartes كهو، الناس كل لازم ال board نتاعهم كيف هنا، خاطر بعدين باش نشوفوا l'exemple مع بعضنا لازم identique. باش نبداو بال first carte، باش نمشيو due date، voilà. اليوم قد ايه في الشهر؟ اما هو وحده automatiquement تحل الواحد يعدي لك النهار اللي من بعده، معناها comme quoi tâche تاع نهار. قلنا احنا كيلو طيران باش نكملوها اليوم الحكاية هذيك، بس كنت تعمل 12 save، OK، يلونها لك شوية بلون غريب معناها، وزيد يحط لك عليها commentaire. انت خاطر ولا لازم تختار ال time تحب عليه معناها، اما احنا باش نخليها par défaut. ليه لازم تختار تحب عليها؟ هو هون هو اوتوماتيك. voilà، par défaut يعدي لك هيك معناها. باهي، باهي، هذه توا مش كيف كيف من هنا، ال color ماهوش باللون هذاك معناها ال yellow، ال yellow مش ال red معناها في ال projet معناها alert، OK، مش الاحمر معناها، voilà. عبارة معناها ال liste بتاعك عندها وقت معين. معناها فيق c'est déjà ما عندكش برشا وقت، لازم تكملها هذاك. و Trello كي يبدا عندك tâche يبعث لك reminder قبل النهار، voilà، notification، قلت لك اسمعني، مازال عندك 24 ساعة على ال tâche اللي انت باش تخدمها. معناها هذيك تو باش نتقدموا قدام، تولي ما عادش تخمم تجيري ال projet، ولا ال projet وحده يجي روحه وحده معناها. ولا قلت لك اسمعني، اليوم عندك rendez-vous مع فلان، OK، لازم تحضر الخدمه، غدوه عندك rendez-vous مع فلان. تو مشى فلان هذاك يبعث له هو mail باش يكونفيرمي، يقول له راه غدوه باش تجي، معناها est-ce que باش تجي ولا. كي السيد هذاك يعاود يبعث mail للسيد، يطلع له لهنا يقول له باش يجي ولا. هذوك كل صاروا مع بعض، معناها انت مش بتعمل حتى شيء. مرقين؟ به، كي نحكيو على date نحكيو على calendrier، واضح؟ العباد الكل، ما نحكيش على العباد الكل، نحكي على روحي par exemple. العباد الكل يقوم الصباح يحب يشوف روحه شنو عنده اليوم، à part الخدمة معناها العاديه، معناها عنده plan، عنده workshop، عنده training، عنده حكايات. حل ال calendrier نتاعو يلقى فيه point صغير، كي يلقى liste نتاع حكايات باش يعملهم في النهار، check-list نتاعو معناها، واضح؟ اما لهنا ما عندها حتى معنى نهار. تخيل احنا عندنا كان تو عندنا carte 1 و carte 2 بزيد على الاخر، تخيل عندي 1000 carte معناها 1000 عبد يخدم معناها، est-ce que نجم نثبت معناها الحكاية زي كيما نقراهم واحدة واحده؟ impossible، impossible. تو باش نشوفوا réellement كيفاش تقراو هذوما واحدة واحده، كيفاش نجم نبدلوا ال date من carte ل carte من غير ما ندخلوا هنا ونبدلوا معناها، من غير ما نمشي نعمل حكاية. ونبدل. اما قبل هذاك الكل باش نحكيو حكاية واحدة اخرى. تخيل احنا تيرو OK، احنا اليوم كملنا ال carte 1 قبل الوقت، كيف نقول راني كملتها هذيك؟ شفت نجي نتشيكي هذه تولي gris. كي تعدى الوقت يتعدى غدوه هيك تولي red، معناها ماهيش كامله، ماهيش كاملة والا انت voilà ما بدلتش ال status نتاعها. به الناس الكل تكمل ال tâche الاولانية كل هذا clean. تفضل شد. به connexion interrompue. سليم خير. باهي يا جماعة، الناس الكل باهي، الناس الكل تمشي على المنيو هذايا، OK؟ بعد كان نمشيو more plus، ما عادش كل واحد كيف عنده الحكايات معناها، OK؟ اخر حكاية باش نحكيوها على ال copier وكل شيء، انك تنجم هنا تكوبي ال board كاملة معناها. لا مش باش نجربوها توا خاطر مش مهمة برشا. ما اي composant board liste carte نجم تعمل فيهم ثلاث حاجات، تموفيهم، تكوبيهم، ترشيفيهم، OK؟ باهي moment. الناس الكل في ال main هذيك في المنيو فما حاجة اسمها power up. Power up apps، OK اسمها هذيك شكون لقاها؟ هاي c'est bon c'est bon. كنتوا الناس الكل؟ باهي. طب باش نحكيو شوية على الفلوس معناها. باهي. Trello هنا يبدا ال limite نتاعو، يبدا في ال free edition معناها. يخليك تستعمل Power Apps واحدة. ال Power Apps اجوجو ويعاونوا برشا حكايات معناها. ça dépend انت وال service، انت وال projet نتاع ال management، انت وال team، انت والعباد. طلع شو نشوفوها الكل؟ شوفوا الكل، شوفوا ثلاثة اليوم كهو. OK؟ اما كل واحد منهم نستعملوه بعد نفسخوه ومن بعد نستعملوا واحد برك، خاطر عندنا الحق نستعملوا واحد برك في ال free edition معناها. شنو هما؟ voilà plugins، حاجات تركبهم على ال Trello باش تعمل حكايات معينين. par exemple احنا توا باش نركبوا calendrier، ما فماش calendrier هنا، باش نرجعوا لحظة. OK هوني لحظة، فما حتى شيء، فما كان ال dashboard هذايا، ال board هذايا، فما حتى شيء. نجم نزيد juste des cartes liste، ما فما حتى شيء. نزيدو des composants جدد. Composant جدد توا هي ال calendrier معناها. باش نشوفوا les tâches نتاعنا بطريقة واحدة اخرى. باش نعملوا حاجة اخرى اكثر من هكاك، باش نوليو نبارتاجيو les tâches نتاعنا مع عباد ما عندهمش Trello، juste عنده calendrier معناها. Calendrier على جوجل، على Outlook، على اي حكاية واحدة هكاك. J'espère bien انه العباد الكل عندها Outlook يا Google Mail معناها، مش اكثر معناها. شكون عنده Gmail ال mail نتاعو؟ Perfection. OK جاونا بيه على شنو معناها حكاية مرة واحدة معناها. Gmail OK. خاطر كل calendrier عنده طريقه نتاع définition spéciale معناها تمشي تا تا تا. ليه؟ كالعادة هنا نمشي Power Apps، باش نحكي شوية على ال Power Apps هذوما. خلينا نحكيو شوية IT، بعد نحكيو شوية RH. فما des composants، les composants اللي هما هذوما. حكيت قبيلك شوية على ال méthode نتاع ال management كيما agile، كيما GTD، فما grand liste نتاع méthodes نتاع management، معناها مش outil، طرق مش tools معناها. واضح؟ هذوما يعاونونا باش نعملوا حكايات من احسن. par exemple هذا Bitbucket Cloud، هذاك تكتب كود، تطلع code لل cloud، تبدا انت développeur تسبميتي code، كوموتي كود في ال cloud، automatiquement تطلع ال commit نتاعك على Trello معناها. في عوض تعمل تكتب هنا بدلت الكود، لا، تبعت انت تعمل commit، commit معناها تطلع كود لبلاصه معينة كاتبه معناها من غير ما تعاود تمشي تجرب تقول اني طلعت ال code. OK، بال plugin هذايا Trello يفهم انك طلعت كود معناها، يقول لك الدار شنو هي الكود، شنو هي ال fichier اللي بدلت فيهم الكود. شوفوا حاجات سهلة على الاخر، العباد كلها ماهيش عندهاش background نتاع développement. شوفوا هذايا par exemple RH، شكون عنده هذا RH؟ فما plugin LinkedIn هنا اكثر من هكا معناها. كليكي profile LinkedIn الواحد يهبط لك les informations تاع الشخص الكل، يعمل لك fiche عليه معناها، وزيد plus que ça يعطيك حتى suggestion تاع اسئلة معناها. ça dépend انت و skills اللي حاطهم في LinkedIn نتاعو. so cool معناها يخدم الخدمة الكل وحده معناها. اما هذوما الكل باش نشوفوهم، خاطر لا باش نشوفوهم مش برشا، نشوفوا calendrier، نشوفوا Slack. كريم يحب يكونكتي خاطر Slack. دي activité الباب. بي الناس الكل باش تفركس على calendrier، ما عرفتش كيفاش كل واحد باش يكتبها، اما ال calendrier هذه بالذات معناها شنو لكم اللي عملها Trello معناها l'officiel. من بعد اول ما تعمل add يبعث لك ال message تاع خونا هذاك معناها، يقول لك عندك حق في واحدة بركة باش تعدل تهبط زوز ولا ثلاثة Power Apps، لازمك business معناها تعمل upgrade. جماعة تكملوا قولوا لي كمان. كملتوا؟ باهي. فما حاجة جديدة. فما حاجة جديدة، calendrier. voilà. ديك الغاشي، ايوا. هذا composant جديد، OK؟ باش نحاول ننزلو على ال calendrier هذيك. بالطبيعة حطيت الناس الكل 12 و 13 هكا ولا؟ باهي. شكون تحاول ال calendrier؟ ميدلين؟ باهي. في 12 لحد اللحظة هذه فما حتى شيء، OK؟ خاطر ال Power Apps اللي عملنا اللي احنا حاطيناه توا اللي هو calendrier، كي نمشيو لهنا في enabled، كليكي هنا الناس الكل معايا في اللحظة هذه، خاطر ال link هذاك مهم على الاخر على الاخر. مش باهي، باش يقول لك iCalendar feed، الناس الكل تهز ال link هذاك، contrôle C. ميساج نحطوه commentaire في ال carte 1. لقيتوه ولا؟ باش نعرف. باهي، Power Apps enable، نجي هوني edit، تهزو ال link هذا. تحبوا تهزوهم تحبوا تهزوه خليهم معناها مش. Voilà. C'est bon. C'est bon. جماعة كملتوا؟ بس ما يحبش يهز link بيه السوس، مش مشكلة معناها، juste لازم يلقاه مرة أخرى معناها. juste تحطوا commentaire في ال carte 1. Voilà، juste تكتبوا باش نتذكرك. باهي، باش يحل ال calendrier نتاعو توا باش يلقى فيها ممكن نسيب لحظة اللي نبدل الاحتياج. تلقى فيها حاجة هكا. OK؟ Le 13 عندي هذايا و le 12 عندي OK. اما I don't like the view، معناها في العادة نحب نشوف الجمعة نتاعي اش فيها كهوا معناها. OK؟ كي يبدا عندي اكثر information. قول لي قداش فما commentaires ال progrès بتاع الوحدة، ما كي تحلها في view month باش يafficher لك اسمها كهوا معناها. وجمعة اللي من بعدها معناها. Le 13 عندي هذايا معناها. باش نرجع لل view month، est-ce que عندكم نفس الحكاية هذه ولا؟ Voilà. كيفاش؟ ما تعرفنيش في ال 13. شوف ال date هذيك اللي في ال 13. لازم تكون 13 سبتمبر معناها شوف بالضبط في ال 13. والا ما حطيتش date جميل. Voilà. اما هذا مش بتاع عباد lazy معناها، OK؟ عباد lazy ما يحبش يشوف يمشي يشوف ال calendrier في Trello معناها، OK؟ يحب يشوف ال calendrier اللي يعيش به كل نهار معناها، ال calendrier نتاعو نتاع Gmail par exemple، واضح؟ هذا اللي نشوفوه احنا توا مع بعض، الحكاية ماهيش صعيبة برشا، باش نعملوها توا مع بعض. باش نجرب في ال calendrier نتاعو. خاطر ما نجمش نحل ال compte نتاعي Gmail وال projet يخدم، باهي حسيت. باهي ذكروا ال link اللي حكينا عليه اللي هو هذا. باهي هذا تبدا système تاع direction ولا سكرتير ولا كاتب الدولة. OK، عارفك يبعث لك ال calendrier نتاعو، باش يبعث لك ال calendrier نتاعو يبعث لك lien كيما هذا، واضح؟ ولا كي يبدا عنده زوج trois assistants يبعث له lien كيما هذا. Ça dépend انت وال permission على ال calendrier نتاعو، لازم تشوف هكا، لازم تشوفها modifier فيها معناها. باش ننزل ال lien هذا باش نوريها مرة واحدة، contrôle C. باهي باهي مسحق Gmail، لحظة مسحق Gmail، لحظة مسحق. باهي. جماعة الناس تحاول تدخل جوجل، معناها اللي connecté الكل على ال compte تاعهم باش تشوف حكايات كيما هكا، ال composants العاديين تاع جوجل معناها. واضح؟ Drive، Play، Map، bla bla bla، Recherche ويوتيوب، الحكاية هذيك الكل كيما هنا بالضبط. من بعد نمشيو l'agenda. سليمة par exemple شخص منظم على الاخر، عندها training جديد. ب شكون دخل؟ ملي ب فما حكاية لهنا jour férié jour خرج اليوم نكريو calendrier يا جماعة جديد à partir من URL. OK، ونجي contrôle V نكوبي client اللي هزيته من اللي ما نحبهاش بالطبيعة. العادة calendrier حاجة privée على الاخر، معناها ماكش تحطها publique، معناها ماكش باش تشيكي هذا. مش لحظة صغيرة خليه يكمل تعدي. Oups، مشيت لهنا. وين ajouter؟ نعم نرجع. لقيتها ولا؟ اجندا دخلت ولا؟ فما plus اللوطه. OK، في العاده اسمك كي ماهوش significatif برشا معناها. OK، كي تحط lien automatiquement يسميه بنفس الواحد. نجم تبدل عادي. جماعة شكون كمل جماعة؟ كملنا؟ ايه كملت؟ C'est bon. نزيدو زدنا توا الواحد في l'agenda نتاعنا automatiquement ظهروا لنا deux tâches اللي عندنا معناها. OK؟ اللي هما هذو. شكون ما هضرتوش حاجة كيما كان ال calendrier نتاعو؟ حاول ننزل الجهة الاخرى كيف. OK، شكون ما هضرتوش هذوما زوز؟ شكون كمل جماعة؟ اليوم كملتوا ولا؟ باهي يا جماعة، باش نرجعو نتريدو مرة أخرى، OK؟ بعد نحكيو على حكاية صغيرة معناها، défaut صغير مع Trello في الحكاية هذيا، بعد نحكيو عليه، juste توا باش نحكيو. شوف، كي نجي عندنا deux tâches، واحدة ل 12 واحدة ل 13، هكا ولا؟ باش نهز هذوما، نهز هذي نحطها ل 13. Oups. Oups. كي نعاود نرجع من بعديك لل board معناها نلقاهم زوز 13. انا juste نجم drag and drop نبدل ال date من غير ما نبقى نبدل البلايص الاخرين الكل معناها. OK، نرجع كيما كان 12. باهي، توا قاعدين نقدم، توا تحس انه Trello ينجم ينفعو معناها، لانه juste واحد يعمل tâche ولا يبدلها ولا يموديفيها يتعمل معناها Trello ماهوش. ماهوش main plateforme، اما يكومونيك ما حكيت تستعمل فيهم كل نهار كيما ال calendrier نتاعو. لما طول احنا مازلنا جدد في Trello، معناها باش نستعملوا حكاية ال basique نتاع ال management في تونس، هما ال mail، ابعث mail، suivi mail، bien sûr الحكاية هذيكم الكل. باش نبداو اول exemple، باش نبداو ب exemple simple وبعدين باش نطلعوا شوية في الحكاية هذه الكل. باهي، باش نمشيو، oups، مش هون اكيد. باهي.